وصل صوتك. باستقبال السيد حسن الجدد رئيس الترجي الرياضي التونسي، فخور في الحدث هذا اللي هو تجديد شراكتنا مع الترجي الرياضي التونسي en termes بالطبع de sponsoring du club et également de partenariat avec le club sur notre bébé commun, notre معناها joint venture pour Taraji Mobile qui s'adresse effectivement à tous les fans du club et tous les adhérents du club, leur offrant des services de téléphonie. صالة تونس والترجي شراكة قديمة بعضنا منذ بعض السنين. بالطبع صالة تونس دعم ال club pas seulement معناها dans son aspect médiatique، نعرفوا الكل qui معناها le football, mais aussi في عديد الرياضات وفي عديد المجالات، وكترجي طبعا مدرسة عريقة لتكوين الرياضيين والشباب الرياضي وتأطير شبابنا الكل معناها في عديد من الاختصاصات والرياضات. اليوم بالطبع مع بعضنا نغزر المستقبل، نلوجوا باش نجدوا اكثر واكثر في المجال الرياضي وايضا في مجال تقديم الخدمات التكنولوجية وال معناها والهاتفيه les fans, les adhérents du club، وايضا تقديم خدمات جديده، خدمات محتوى كافه معناها محبي الفريق، لتقديم معناها اكثر ما يمكن المحتوى حول نشاطات الفريق، نشاطات اللاعبين، و معناها كل ما يمكن ان يهم المحبين. ما نطولش عليكم، نعطي الكلمه للسي حمدي. مرحبا بكم، ونشكر سي نزار ونشكر Tunisie Télécom وجمهور الترجي، معناتها هم les abonnés نتاع اللي باش يشجعونا، وان شاء الله معناتها avec 230 000 abonnés توا، l'objectif نتاعنا c'est 500 000 pour 2017. ان شاء الله جمهور الترجي يشجعنا ويشجع Tunisie Télécom. بارك الله فيكم. مرحبا بكم، نزار بوقيلة رئيس المدير العام لصالة تونس. عاودنا التجربة مع الترجي خاطر تجربة ناجحة. عندنا شراكة منذ سنوات مع الترجي التونسي فيما يخص عقد الإشهار وأيضا عقد الخدمات، ونوفروا خدمات هاتف جوال كل محبي الترجي تحت علامة ترجي موبيل. فاليوم حققنا أكثر من 200 ألف منخرط في هذه الخدمة، ونجدد اليوم عقد الشراكة بتاعنا لتطوير هذه الخدمات، توصيلها أكثر ما يمكن لمحبي الفريق، وأيضا نحب نطوروا خدمات المحتوى اللي موجبه معناها نوفروا أكثر المعلومات والفيديوهات على نشاطات الفريق وعلى نتائجه وتنقلاته et cetera، باش يكونوا الفريق أقرب وأقرب للمحبين بتاعه. وبالطبع عقد الشراكة عقد إن شاء الله نحبوا نطوروه باش نوصلوا أكثر ما يمكن للمنخرطين. نهدف اليوم عندنا أكثر كما قلت أكثر من 1500، إن شاء الله 5000 قريب العاجل. سي نزار، en termes de فلوس، ما نعرف sponsoring، نحكيو على الفلوس. جمهور الترجي الرياضي التونسي اليوم يقول لك انا شنو باش نربح من عقد هذه الشراكه ولا عقد استشهار؟ اليوم دعم الفريق في عقد اشهار يعني اكثر من السابق بالطبع، donc يكون عنده يقول لنا دعم في نزار، يهم برشا جمهور الترجي انه يعرف قداش فما معناها فلوس داخلت. في فما امور سريه هي شويه. À peu près. عندنا contrat confidentialité مع الترجي في الموضوع هذايا، فبالطبع نجم نقول لكم انه اكثر من المره اللي فاتت باش يمكن الترجي باش يكون عنده des moyens financiers اكثر شويه للنشاطات. Bravo.